طيب رحنا على كل نويز وجبنا له الباور سبيكترال دينستي. خلي بالك من كلمه الباور دي، الباور معناها وحدته ايه؟ واط. تمام؟ طيب الوحدات الواط دي يا اما في سكوير على ار او اي سكوير في ايه؟ في ار. طب الار انا ما اعرفهاش، انا ما اعرفش حاجه، دايما النويز بيطلع في شكل سيجنال يا اما فولتج يا اما كارنت. الار انا ما اعرفهاش، فدايما بحط الار بواحد وبقول ده اسمه نورماليزد باور. يعني ايه نورماليزد باور؟ يعني ده الباور في حاله الار بواحد. طب وحدته ايه؟ هل وحدته بقى واط؟ مش وحدته واط ولا حاجه. لما نتكلم ده وحدته في سكوير وده وحدته ايه؟ هيبقى وحدته اي سكوير او امبير سكوير. يعني ده فولتج سكوير وده امبير سكوير. يبقى انا دلوقتي مش هذكر الار دي بس هتكلم باور، او بمعنى اخر لو هتريحكم هتكلم في سكوير واي سكوير. واضح كله. تمام؟ طيب فبالتالي دي وحدات اللي هنتكلم بيها بعد كده نورماليزد باور. طيب الباور لا عامة مش الباور هو في سكور على الارض وحداته واط. فانا بقول انا هتكلم عن الباور بتاع السبكتر بتاع السيجنال بس مش هحط وحدات واط. هتكلم بس يا في سكور يا اي سكور. ماشي؟ لان ما عنديش ار، انا عندي كومبوننت بيطلع نويز، فانا بحسب الباور اللي طالعه نتيجه النويز ده. فالباور اللي طالعه دي هقول هي نورماليزد باور، يعني في وجود كأن في ار بواحد، كأن في، فهي في سكوير او اي سكوير. ماشي. فبالتالي تعالوا نفترض ان انا عندي سورس مطلعه نويز النويز سورس ده ممكن يكون اي حاجه، ممكن يكون ترانزستور، ممكن يكون ريزيستور، ممكن يكون اي حاجه. المهم حاجه طلعت نويز وانا هعرفها النويز تعريفها الوحيد بالنسبه لنا هي الباور سبيكترال دنسيتي. فبالتالي عباره عن حاجه في الفريكونسي دومين هسميها اس اكس اوف اف. اس اكس اوف اف دي معناها الباور سبيكترال دنسيتي بتاعت اكس بتاعت السيجنال. يا جماعه الصوت اللي ورا عشان بتتكلموا انا سامعكم. طيب سكتهم. طيب يا جماعه بالتالي الاس اكس اوف اف دي اللي هي ايه؟ الباور سبيكترال دنسيتي بتاعت اكس اللي هي بتاعت السيجنال اللي انا بتكلم عليه. السيجنال دي هتخش على سيستم او على جيم او اي حاجه، ترانزستور او ستيج او حاجه، جيم ليه انبوت وليه اوت، والجيم ده هيبقى لينير تايم انفاريانت. لينير تايم انفاريانت معناها ايه؟ مش خدتوا لينير تايم انفاريانت؟ طيب ايه خصائص اللينير تايم انفاريانت سيستم؟ ان لما يخشوا له سيجنال اللي بيطلع بيبقى ايه؟ بيبقى السيجنال دي كونفوليوتد مع اللي داخل، او الفريكونسي دومين بيحصل فيه ايه؟ بيتضربوا في بعض. الكلام ده لو كانت سيجنال، لكن لو كانت سيجنال سكوير يبقى اللي طالع هيبقى ايه؟ لا انا بقول دلوقتي لو اللي داخل لي ده سيجنال سكوير، لو داخل لي باور يبقى هتضرب في الجين سكوير ويطلع لي باور. تمام؟ خلينا نقول حاجه ثانيه، لو السيجنال دي، لو فرضنا يعني ان السيجنال دي الجذر بتاع الباور، مش احنا قلنا الباور بتاعنا فيه سكوير، السيجنال هي الجذر بتاع الباور، هيضرب في الاتش يطلع لي الجذر بتاع الباور، صح؟ يبقى الباور اللي طالع هو اتش سكوير في الباور اللي داخل. ماشي كده؟ يبقى هقول ان اس واي اوف اف اللي هي طالعه هتبقى اس اكس اوف اف مضروبه في اتش اوف اف سكوير. دي نقطه مهمه. يبقى انا دلوقتي بدل قررنا ان احنا بعد كده هنتكلم على النويز من وجهه نظر الباور، يبقى كل ما النويز يعدي على بلوك هيتضرب في الجين ولا الجين سكوير؟ هيتضرب في الجين سكوير. ماشي كده؟ يبقى بدل انا قلت انا دلوقتي همسك اي نويز هحطه في شكل في سكوير او اي سكوير. النويز مشي من النقطه دي للنقطه دي هيتضرب في الجين سكوير، يطلع من النقطه دي لدي يتضرب في الجين سكوير. اللي هيطلع لي في الاخر هو ايه؟ الفي سكوير. اجي بعد كده عايز اقارنه بالسيجنال اخد له سكوير. تمام كده؟ يبقى انا النويز هبدا اي كاركتريه نويز هبدا بفي سكوير او اي سكوير. افضل اشتغل بيه لغايه ما اخلص حساباتي خالص، وبعد كده لو حد قال لي يلا قارنه بقى بالسيجنال اقول له خلي بالك ده دي الفي سكوير، اقوم واخد سكوير روت علشان اعرف اقارنه بالسيجنال. تمام كده؟ طيب دي نقطة مهمة. تاني نقطة عايزين نقولها برضو، لو عندي
لو عندي 2 نويز سورسز عايز اشوف اجمعهم على بعض، يعني ده مطلع نويز وده مطلع نويز، وعايز اشوف التوتال نويز اللي طالعه نتيجه الاثنين دول. هل النويز ده تقدر تحدد الدايركشن بتاعته؟ شويه بوزيتيف وشويه ايه؟ نيجاتيف. لو احنا بنقول فولتج يبقى شويه فولتج في الاتجاه ده وشويه فولتج في مين؟ في الاتجاه الثاني. لو كارنت معناها كارنت شويه ده، كارنت شويه في الاتجاه الثاني. عشان كده انا باخد الفي سكوير، مفيش اتجاه مفيش اشارات. في سكوير او واي سكوير. طب دلوقتي لو انا في 2 سورسز للنويز، ده مطلع نويز وده مطلع نويز، التوتال باور هيبقى ايه؟ مجموع الاثنين. مجموع الباور ده والايه؟ والباور ده. ليه انا بقول كده؟ علشان في حاجه اسمها يا اما النويز سورسز دي كورليتد او ان كورليتد. يا اما في علاقه ما بينهم يا اما مفيش علاقه ما بينهم. يعني ايه كورليتد؟ انواع النويز سورسز يا اما كورليتد يا اما ان كورليتد. كورليتد معناها في علاقه ما بينهم، يعني لو ده بيزيد في لحظتها، ده يعني كده عند اي لحظه كده بنبص ده بيزيد لقينا الثاني بيزيد برضه، ده بيقل لقينا الثاني بيقل برضه، كده بقت في علاقه ايه؟ ما بينهم. يبقى بالتالي ما ينفعش اقول ان انا هجمع وخلاص، لا ده انا هشوف ده اتضرب في اشاره ولا ما اتضربش، وده اتضرب في ايه ولا ما اتضربش عشان اجمعهم صح. تمام؟ لكن التاني لو هم انكورليتد معناها ان مفيش اي علاقه ما بينهم، يبقى الصح ان انا هجمع الباور اللي جاي من هنا على الباور اللي جاي من هنا. تعالوا اديكم مثال. نفترض ان ده نويز سورس ماشي، مطلع لي نويز اتضرب في واحد، جيم بواحد ماشي، وبعد كده هو نفسه اتضرب في جين ناقص واحد، وبعد كده اتجمع. بالمنطق اللي احنا قلناه ده انا باخد في سكوير اهو، ضاربها في السكوير بتاع ده بواحد وضاربها في السكوير بتاع ده بواحد وجمعتها، يبقى حصل ايه؟ يبقى زاد جمعوا مع بعض صح؟ بس هل ده صح؟ ليه؟ لأن الاثنين دول كورليتد، اللي جاي من هنا ليه علاقة وثيقة باللي جاي من هنا، ده عكسه بالظبط. فلما تيجي تجمعهم المفروض ايه؟ يكنسلوا بعض. فبالتالي انت لازم تشوف النويزز اللي جايه لك متجمعه في الاوتبوت دي جايه منين؟ لو واحد فيهم جاي من نفس السورس زي واحد تاني فيبقى بالتالي لازم تاخد الاشارات في اعتبارك. لكن لو الاثنين دول جايين من سورس مختلفه يبقى الطريقه اللي احنا قلناها ناخد سكوير ونخلص ونجمع الباور في الاخر صح؟ تمام؟ طيب يعني ايه جايين من نفس السورس؟ انت هتلاقي الترانزستور ممكن يطلع لك 4 انواع نويز. جايين من نفس السورس معناها انه جايين من نفس النوع بتاع نفس الديفايس. يعني عندك ترانزستور واحد اولاني وترانزستور تاني. ده مطلع لك 4 انواع نويز ومطلع لك 4 انواع نويز. نفس السورس معناها الترانزستور ده النوع الاولاني. لكن لو الترانزستور ده النوع الاولاني او الترانزستور ده النوع الثاني، الاثنين دول مش كورليتد. تمام؟ كورليتد معناها ايه؟ نفس النوع، بس ده ماشي في سكه وده ماشي في سكه ثانيه. كانهم داخلين على الديفرنشال بير. مش فاكرين الديفرنشال بير؟ لو نفس السيجنال داخله على الاثنين هتطرح. فيبقى بالتالي انت بتشوف هل هم كورليتد معناها جايين من نفس الحته من نفس السورس. وده المبدا اللي بيمشي عليه دوائر كتيره جدا، ان هم يشوفوا النويز اللي مضايقهم وياخدوه يمشوه في سكه، وياخدوه برضه يمشوه في سكه ثانيه ويطرحوه من بعض. تمام؟ فهو يجي يقول لك انا بلاش النويز في الاوتبوت، بكنسل النويز في الاوتبوت. يكنسلوا ازاي؟ ان هو يعمل 2 باسز كده. تمام كده يا جماعه؟ يبقى دي المبدئين اللي عايزين نعرفها. لما النويز يعدي على اي بلوك يتضرب في سكوير، وبعدين لو النويز ده في كانسليشن او بلاش كانسليشن، لو النويز ده كورليتد يبقى لازم اخد في اعتباري الاشارات وانا ماشي. تمام كده؟ لو نفس الترانزستور او كورليتد. لا، لو نفس الترانزستور ونفس نوع النويز. الترانزستور ده بيطلع 3 4 انواع نويز. لو نفس الترانزستور ونفس نوع النويز يبقى كورليتد. نفس الترانزستور ونوع مختلف مش كورليتد. تمام كده؟ صح كده. طب ليه مش بنجمع النويز؟ بنجمع الباور بتاعنا. احنا بنجمع الباور لان انا
احتماليه ان هم يكنسلوا بعض لو جايين من سورسز مختلفه احتماليه ضعيفه جدا، ممكن يكون زيرو كمان. بس لو موجوده انت ممكن تقل ان انا كده بسمع الصوت. انا بعمل الورست كيس. انا بعمل الورست كيس على اساس ان حكايه ان هم يكنسلوا بعض دي مستحيل. انك عايزه ان هم يمشوا عكس بعض وهم جايين من سورسز مختلفه مش هيحصل. ممكن تلاقي في لحظه معينه ده مش عكس ده، لكن مش هيكملوا كده. فاهم قصدي؟ لكن في الاخر انت بتجمعي الباور مع الباور. هو لو الاثنين ترانزستورز نفس مع النويز لا لو الاثنين ترانزستورز يا جماعه ماتش وقد بعض بالظبط ولازقين جنب بعض وكل حاجه تقدر تعملها انكورليتد. ماشي؟ لان دي راندوم، حاجه راندوم. ما تقدرش تقول ان الراندوم ده زي الراندوم ده. نفس الخصائص بس لكن مش نفس الحركه. ما تقدرش تقول ان ده بيزيد ده بيزيد ده بيزيد، عمرها ما هتظبط ان يبقوا مع بعض. امتى يكونوا كورليتد؟ لو نفس النوع، يعني هو نفس الترانزستور ام واحد هو ام واحد بيطلع نويز نوع معين من النويز، بس النويز ده مشي في السكه دي وهو نفسه مشي في السكه دي. هو نفسه مش شبهه ولا اخوه ولا زيه ولا اي حاجه. لا مش شرط، هم بدل بقوا كورليتد يا جماعه. هنا المثال اللي انا اديته ده مثال من ضمن امثله كتيره ان هم كورليتد وكنسلوا بعض. لكن لا، لو ده ب4 وده بناقص 3 خلاص شوف بقى الحسابات. فاهم قصدي؟ المهم ان هم اللي عايز اقوله ايه؟ كورليتد بيبقى المعامله مختلفه. فاهم قصدي؟ لو كورليتد بتبقى المعامله مختلفه. لو مش كورليتد بتجمع وخلاص. فين؟ اللي هي فوق؟ لا، لان النويز زي ما هنشوف دلوقتي هي كل الايكويشنز اللي بنبدا بيها باور، نويز باور. تمام؟ كل الديريفيشن نويز باور. الباور ده بيشيل الجزء بتاع ايه؟ بيشيل الجزء لو نويز بين جزء نيجاتيف شايل بعدين رجعها تاني زي ما بعدين الكلاود سيستم هي لان انا ما يهمنيش النيجاتيف، انا يهمني الباور، انا ما يهمنيش اشارتها. حتى لما بنيجي نرسم النويز الايكويفالنت سيركت بتاعت النويز ما بنحطش اشارات. الكرنت ما بنقولش وطلع على الناس ما يهمكش، تهمك الباور بس. فعشان كده بتشتغل باور لان انت يهمك نويز باور قد ايه؟ بتشتغل باور لغايه الاخر. بعد كده تيجي بقى في الاخر ده عايز تقارن الفولتج ار ال اس بالقارن. ماشي؟ طيب خلونا بقى نكمل كده وبعدين نكمل. طيب في بقيه المحاضره ان شاء الله هنمسك كل نوع من انواع النويز. هنمسك كل نوع من انواع النويز يا جماعه ونعمل ايه؟ نفهم الاول يجي منين؟ سببه ايه؟ وفي نفس الوقت نعرف الايكويشن بتاعته او الايكويشن بتاعته جت منين. تمام؟ هنعمل حاجه كل انواع النويز هنجيب الار ام اس باور والار ام اس ايه؟ فاليو بتاعها. الار ام اس باور هي الايكويشن اللي هنشتغل بيها، وبعد كده في الاخر بعد ما نخلص لو عايزين نجيب الار ام اس فاليو هنقوم واخدين السكوير روت بتاعتها. تمام؟ يبقى دي الاي ار ام اس
ودي فولتج ار ام اس، ودي الار ام اس باور اللي احنا هنجيبها في كل ايكويشن. طيب اول حاجه، اول نوع من انواع النويز يا جماعه هناخده اسمه الشوت نويز. تمام؟ اسمه الشوت نويز. الشوت نويز ده عباره عن ايه بقى؟ بيظهر في الدايت او اي بي ان جنكشن. بيظهر في الدايت والبايبولر وساعات الموس ديفايس لما يبقى فيه ليكج كارنت زي ما هنشوف قدام. لان المفروض ان الاوبريشن بتاعت الموس ديفايس مش معتمده على اي دايت. مفيش دايت بيبقى اون. تمام؟ لكن الدايت والبايبولر في دايت 1 فبالتالي في شوت ايه؟ نويز. الام او اس لو في ليكج كارنت زي ما هنشوف بنحسب ايه؟ ان يبقى في شوت. طب ايه انواع الشوت نويز دي؟ اول حاجه او ايه معناها؟ اول حاجه ان هو بيعتمد على الدي سي كارنت اللي ماشي. لو الدي سي كارنت موجود هيتناسب مع الدي سي كارنت النويز اللي طالع. لو الدي سي كارنت بزيرو مش هيبقى فيه شوت نويز طبعا. تمام؟ المفروض لما نيجي نبص على الكارنت اللي ماشي في الدايت لما يبقى فورورد بايس هنلاقي ان الكارنت اللي ماشي ثابت. لما تيجي ترسم الكارنت اللي ماشي مع التايم اللي ماشي في الدايت هتلاقيه ثابت كده، صح؟ لو احنا مثبتين فولتج معين عليه ده مع التايم، مثبتين فولتج معين عليه وسايبينه فماشي فيه كارنت ثابت. في الحقيقه الكارنت ده بيتكون نتيجه ايه؟ نتيجه الكاريرز اللي ماشيه من البي للان. تمام؟ الكاريرز دي مش كونتينيوس. يعني ايه مش كونتينيوس؟ يعني مش ماشيين ورا بعض طابور. هم بيمشوا بشكل ايه؟ بلصات. يعني تلاقي مره واحده طلعت بلس، بعدها بتايم قليل جدا طلع بلس ثانيه. لما تيجي تعمل زوم ان هنا هتلاقي شكله عامل كده. والافريج بتاعه هو الاي بي سي. تمام؟ لان هو مش كونتينيوس، مش ثابت. بتلاقي هنا كميه الكترونز عدت اكتر شويه، هنا كميه الكترونز اقل، بس الافريج التشارج اللي عدت اون افريج بتكون الاي دي سي. تمام؟ احنا لما بنيجي نحسب بنقول ايه؟ بنقول الكرنت اللي ماشي هو الاي دي سي، لكن في الحقيقه الكرنت اللي ماشي هو ده اي. يبقى النويز هو ايه؟ اللي انا ما حطوش في حسابي هو ايه؟ هو الفرق ما بين الاي والاي دي سي. الفرق ده هو الحته دي الدلتا دي اللي عماله تطلع وتنزل. يبقى انا لما اطرح الاي ناقص الاي دي سي ده هيديني دلتا الكرنت اللي انا اهملتها، صح؟ ودلتا الكرنت اللي انا اهملتها دي هي النويز، هي اللي بنسميها شوت نويز. ماشي؟ يبقى الطبيعي انت بتقول ان الدايره بتاعتك هتمشي كرنت ثابت اسمه اي دي سي، لكن هو في الحقيقه مش هيبقى ثابت، ده هو في دلتا مجموعه عليه اسمها شوت نويز. جايه نتيجه ايه؟ نتيجه الموشن بتاعت الالكترون دي اللي هي بتعدي في بالسز مش بتعدي ايه؟ كونتينيوس رابط. فبالتالي ده الفاليو بتاعت الكرنت اللي انت بتدور عليه. طب انا عايز اجيب الروت مين سكوير بتاعه. لما كنا بنجيب الروت مين سكوير بتاع اي حاجه بنعمل ايه؟ بناخد سكوير وبنكامل ونقسم 1 على تي، صح؟ ونكمل على تي. طب دي مش بيريودك، مش ده راندم؟ مش بيريودك، فيبقى التي دي تايم كبير قوي. باخد تايم كبير قوي عشان اجيب الروت مين سكوير او الباور بتاعه. طب هل ده الروت مين سكوير فولتج او كرنت؟ ده روت مين سكوير باور، مش احنا بعد كده بناخد جذر؟ يبقى انا لو ما خدتش جذر هو ده هيطلع لي ايه؟ هو ده هيطلع لي الكرنت. لما اخد الجذر هيطلع لي الار ام اس. ماشي كده؟ طب الايكويشن انا مش عارف ان الايكويشن بتاعت الكرنت هو ايه تو ذا باور دي بي على في تي بتاعت الدايت، صح؟ بس ده دي اللي بتديني الكونستنت. دي المعادله الصح الايديال اللي بتديني الكونستنت ده. لكن اكيد في معادله ثانيه هي اللي بتديني الحقيقي اللي هو في شخبطه ده. المعادله دي مالناش دعوه بيها، بس المهم لما تجيب المعادله دي وتعوض هنا وتكمل الحسابات دي بتلاقي في الاخر ان الاي سكويرد بتاعك طلع بيساوي 2 كيو في اي دي. يبقى ده الار ام اس باور
باور بتاعه النويز دي، بتاعه الشخبطه اللي مجموعه على الايديال كيس بتاعته. ماشي؟ ده الباور سبيكترال دنسيتي اللي هو مع الدنسيتي مع الفريكونسي شكله عامل كده. ده مع الفريكونسي شكله عامل كده. تعالوا نرسمه. لو عايز ارسم ده مع الفريكونسي يبقى شكله عامل ازاي؟ هل الايكويشن دي فيها اف؟ ما فيهاش اف، يبقى لما اجي ارسمها مع اف هتساوي ايه؟ هتساوي كونستنت. يبقى لما اجي ارسمها هتساوي كونستنت صح؟ يبقى لما اجي ارسمها هتساوي ايه؟ كونستنت مع الفريكونسي. دي بنسميها وايت نويز. بنسميها وايت نويز. دي بنسميها وايت نويز عشان موجوده في كل الفريكونسي زي اللون الابيض. احنا لو حبينا نرسم الالوان مع الفريكونسي مش كل لون بنشوفه ليه فريكونسي معينه. لو حبينا نرسم مثلا اللون الاخضر هتلاقي ليه فريكونسي كده مع الفريكونسي. لو حبينا نرسم اللون الاصفر كده، اللون الاحمر كده، اللون الابيض، دي كل حاجه. فبالتالي لما بنلاقي حاجه في السبيكترم كونستنت كده بنقول دي وايت سبيكترم. فده وايت نويز. تمام؟ يبقى ده الفاليو بتاعته. طب انا قلت من شويه انا يهمني برضو اعرف الباند بتاعي فيه باور قد ايه من النويز. فلو انا عارف الباند بتاعي من F1 ل F2 يبقى الباور بتاعت النويز اللي موجوده عندي في الباند بتاعي انا اللي مهتم بيه هتبقى الاريا تحت الكيرف ده. صح؟ دي الباور اللي موجوده في الفريكونسي من هنا لهنا. ماشي كده؟ يبقى الباور بتاعتي انا قلت ان الباور اللي كتبته هناك الباور دنسيتي فانكشن او الباور سبيكترال دنسيتي هي 2 كيو في اي دي. بعد كده هقوم ضاربها دلتا اف اللي هي الباندويث بتاعتي اللي هي اف 1 ناقص اف 2 او اف 2 ناقص اف 1 عشان يديني التوتال باور اللي موجود. تمام كده؟ يبقى انا لما باجي اعمل اناليسيس للباور او النويز باور بتاع الدايره الاول بجيب الايكويشن العامه واقوم حاطط دلتا اف. ليه؟ لان دلتا اف هتبقى ايه؟ هي دي اللي هتقول لي الباور بتاعي قد ايه. في الحاله الكونستنت دي دلتا اف هتبقى اف 1 ناقص اف 2 او اف 2 ناقص اف 1. دي تقريبا 1 ملي هرتز. ماشي؟ فاللو فريكونسي هي الحته دي اللي احنا كنا بنتكلم فيها. ماشي؟ طب ايه التاو دي؟ التاو دي مش انا قلت لكم ان النويز ده جاي نتيجه ان الكاريرز ماشيه ببلصات. التاو دي هي الدلتا الويدز بتاع البلس. فالويدز بتاع البلس صغير جدا فبالتالي 1 على تاو كبير جدا. تمام؟ فده المفروض الصح ان هو بيعمل كده. بيديكي كده. لكن احنا شغالين في الحته دي فعشان كده قلنا هو كونستنت. فاهم قصدي؟ لكن لا المفروض الصح مفيش حاجه بتكمل للانفينيتي كده. يعني اللي هي الباور فين هو ده السبيكترم بتاعها بقى. يعني ده ليه ديريفيشن يا جماعه. عايزين نعمل ديريفيشن؟ ممكن اجيب لكم المره الجايه. ده ليه ديريفيشن، يعني احنا بنعمله بس النهارده احنا بنحاول نفهم الاسباب بتاعت الحاجات دي ونفهم الكيرف بتاع كل واحد. تمام؟ لكن ليه طلع شكله كده؟ لا دي ليه ديريفيشن، يعني هو ملوش منطق يعني، هو ليه ديريفيشن. فاهم قصدي؟ على حسب بقى، على حسب. يعني انتوا خدتوا السينك طيب؟ في ناس تدور ناس لا. السينك فانكشن هي ايه؟ دي سينك فانكشن صح؟ السينك فانكشن هي عباره عن ايه؟ في التايم دومين هي ايه؟ يعني عباره عن ايه؟ يعني لو قلنا ايه الحاجه اللي في التايم دومين الفريكونسي دومين بتاعتها السينك؟ بولس. صح؟ اللي هي البولس دي اللي هي دي اللي هي زي ما قلت، مش انا قلت التاو هي البولس بتاعتنا. فكاننا عملنا ايه؟ كاننا قلنا عملنا لها ابروكسيميشن كده. كاننا قلنا في فاليو هنا مضروبه في بولس وفاليو هنا مضروبه في بولس وفاليو هنا مضروبه في بولس والبولس دي تاو. تمام؟ فبالتالي لما اجي اجيب لها الفريكونسي ريسبونس
الايكوفالنس بتاعها فورير بقى ترانسفورم ولا سيريز ولا اي حاجه، هلاقي في الاخر ان البلس بتاعتي دي اللي هي 1 على تاو بتظهر. فعشان كده عامله سينك كده وبتنزل عند 1 على تاو 2 على تاو والبيكس بتاعتها في النص. فاهم قصدي؟ بس هي نتيجه ان هي في التايم دومين انا قلت تاو دي هي البلس بتاعتي اللي بثبت فيها الفاليو. يعني انا قلت البلس بتيجي او البلسز دي بتيجي كل 1 على تاو. فعند تاو معينه البلس ب 10، تاو ثانيه البلس بنص، تاو ثالثه البلس ب5. فدي كانك واخد فاليو عمال تضربها في سكوير ويف. في ترند في سكوير ويف. كانك بتضربها في سكوير ويف، فبالتالي شكله طلع كده. فاهم قصدي؟ بس دي ليهم اثبات، يعني الحاجات دي ليها اثبات. طيب طيب الموديل بتاعه ايه؟ يعني قلنا خلاص انا عرفت الباور سبيكتر دينستي بتاعه ازاي، وعرفت اجيب الباور بتاعه ازاي. طيب الموديل بتاعه ايه؟ مش انا الهدف في الاخر بعد ما عرفت شكله احطه بقى في الدايره واشوف هيعمل ايه؟ بحطه فين؟ يعني في دايره اهو ظهر الدايت ده كان موجود، كان ماشي فيه كارنت اي اي سي، وبقول والله الدايت ده عباره عن دايت ومعاه نويز. احط النويز معاه ازاي؟ بارالل. ليه بارالل؟ عشان في الاخر التوتال كارنت اللي طالع هنا هو الايديال اللي انا كنت فاكره زائد النويز. تمام كده؟ فبالتالي الكارنت بتاعي النويز اللي انا حاطه لازم يكون ايه؟ يتحط بارالل هنا. الدايت ممكن احط له الموديل بتاعه او لا، دي حاجه ثانيه. مش احنا الدايت ليه موديل سمول سيجنال موديل وكل الحاجات دي ليها سمول سيجنال موديلز. احط له ولا ما احطوش؟ انا بتكلم عن النويز دلوقتي. فالنويز طب انا حاطط اتجاه السهم كده ليه؟ هل النويز ماشي من فوق لتحت؟ ما اعرفش. النويز ممكن يبقى ماشي من فوق لتحت من تحت لفوق. فبالتالي جرت العاده ان بس عشان ده كارنت فبحط سهم عشان افرق بينه وما بين الفولتج سورس. لكن هو الاتجاه بتاعه ايه؟ ما حدش عارف. تمام؟ في ناس بيجوا على ده يعملوا نجمه، في ناس بيجوا يعملوا اي حاجه، بس هو اغلب الكتب ما بتعملش حاجه، بتسيبه كده خالص. ونبقى عارفين ان الكارنت بتاعه ايه؟ اتجاهه مش معروف. فبالتالي عشان كده بجمع باور، بجمع دايما الكارنت مع بعض، ما بقولش بقى ايه ده ماشي لتحت وفي واحد ثاني جاي من فوق يبقى هيطرحوا مع بعض. لا، داخلين على النود مع بعض يبقى يتجمعوا مع بعض، داخلين فولتج مع فولتج كله يتجمع. طيب النوع الثاني هو الثيرمال نويز. طب الاول قبل ما نسيب النوع ده، لو الدايت ده مش ماشي فيه كارنت دي سي، النويز هيبقى ايه؟ زيرو. معناها ان الكارنت ده ان النويز بيعتمد على الدي سي كارنت اللي ماشي. طب هل ده ميزه ولا عيب؟ ميزه. انت كل ما النويز بتاعك يعتمد على حاجه في ايدك كويسه. ممكن انت لو انت مش عايز النويز يزيد تقلل الدي سي كارنت شويه. تمام؟ ده قدام يعني مش في حاجه اسمها اللي هي بايس بوينتس والحاجات دي. دي حاجات ثانيه صح، ما كل دي بقى تريد اوفز عندك. انت بيبقى لما بتيجي تعمل ديزاين اداري يبقى عندك كذا تريد اوف. تمام؟ كل ان يبقى في ايدك ان انت تتحكم دي ميزه. انت بقى عرفت تستخدمها او ما عرفتش دي حاجه ثانيه. انت ممكن تلاقي ان الدنيا مخنوقه عندك مش قادر تجيب الجين مع النويز مع السوينج، مش عارف تجيب كل الكلام ده، دي مشكله ثانيه بقى. فاهم قصدي؟ ايه؟ بالظبط، انت بقى اللي بتقرر. لكن في اشكال نويز، انواع نويز مش في ايدك اي حاجه، هو طالع. تمام؟ فبالتالي ده بيبقى مشكله. طيب الثيرمال بقى. الثيرمال نويز ده ليه نتيجه ايه يا شباب؟ باين من اسمه نتيجه درجه الحراره. هو بيعتمد على درجه الحراره. لو الدي سي بتاعك مفيش اوفست، لو الدي سي اللي ماشي في الداي زيرو معناها النود.
ريفرس بايس؟ لا، في حاله الريفرس بايس الكرنت ماشي في عكس الاتجاه ده قليل جدا. لا ده الشورت نويز ده في حاله الفورورد بايس. في حاله الفورورد بايس ده بيحصل المشكله دي بتحصل. تمام. في الريفرس بايس الكرنت بيبقى بالنانو امبير، مفيش كرنت اصلا. بعد البريك داون الدايره باظت، بعد البريك داون الترانزستور ما بقاش ماشي كده. عايز النويز اللي انا بتكلم عليه هنا خلاص النويز اتكسر، مش شغال في عكس الاتجاه خالص. طيب الثيرمال نويز اللي مع باين من اسمه ان هو بيعتمد التمبرتشر دي اللي هي كلفن، يعني بروبورشن للتمبرتشر اللي هي بتتقاس بالكلفن، ماشي؟ اللي هي 200 كام؟ كام؟ بلس الديجري. يبقى هي بتتناسب مع التمبرتشر. طب جايه نتيجه ايه؟ جايه نتيجه الراندوم موشن بتاع الالكترونز. يعني ايه الراندوم موشن بتاع الالكترونز؟ يعني الالكترونز انت عايز تمشيها من هنا لهنا، مشيتها في ريزيستور، فبالتالي حطيت عليها الكتريك فيلد اللي هو فولتج عشان تمشي. مش هتمشي كده على طول، هتقعد تتحرك كده بس ماشيه. تمام؟ ففي حاجه بتتحرك اسرع، فانت واقف على الريزيستور كده شايف الكرنت عمال يدخل ويخرج يدخل ويخرج، بس الافرج رايح فين؟ ماشي في الاتجاه ده، اللي عمال يدخل ويخرج ده هو النويز، الافرج بتاعه بزيرو بس نويز. تمام؟ فكانه عمال يعمل لك فولتج دروب على الريزيستور دي رايح جاي. تمام؟ يبقى ده جاي نتيجه الراندوم موشن او في الكترون. وده بيظهر زي ما اللي فات ده كان بيظهر في الدايودز او في البي ان جانكشن، ده بيظهر في اي ريزيستيف كومبوننت. ريزيستور انت حطيتها توصيله فيها ريزيستنس، اي حاجه فيها ريزيستنس هيطلع فيها الراجل ده. تمام؟ طب الفاليو بتاعته ايه؟ برضه ليه ديريفيشن ان الفي سكوير الريزيستور ده هيمشي فيه نويز حتى لو ما فيهوش كارنت، هتبقى وممكن نعمل لها موديل بالمنظر ده. هل ده لازم البلس والماينس؟ لا مش شرط، انا بس حاططهم عشان اقول ان ده فولتج، او ممكن نشيلهم خالص حتى. فالفي سكوير دي هتساوي 4 في كي في تي في ار. ار دي هي الفاليو بتاعت الريزيستور، تي هي التمبرتشر بالكلفن، والكي هي مين؟ بولتزمان كونستانت. تمام؟ فبالتالي الفاليو دي هي مين؟ الفولتج دروب اللي هيحصل نتيجه الراندوم موشن دي. طيب هل ده ممكن اعمل له ايكويفالنت كارنت؟ ثيفنين. لو جيت عملت ده الثيفنين بتاعه قلت ده ايكويفالنت الار ومعاه كارنت، الفاليو بتاعت الكارنت هتبقى ايه؟ 4 كي تي. حد شايف حاجه ثانيه؟ على الار ليه؟ صح، برافو عليك. عشان بقسم على ار، لان انا بحول من في لاي بقسم على ار، لكن لما من في سكوير لاي سكوير اقسم على ار سكوير. صح؟ فهنا في ار راحت اللي فوق وكل الار راحت. ماشي كده؟ يبقى انا عشان كده عايزين ناخد بالنا، ده في سكوير كل حاجه بنعمل لها سكوير. فده الايكوفالنت بتاع الراجل ده الموديل بتاعه. دكتور هو يعني كنت عايز اسال الكلمه بالنسبه لي صعب لو انا عندي ريزيستنس بس، ولا ممكن حتى لو في درجه الحراره نفسها ان هي درجه عاليه بيظهر برضه عندي في ايه؟ في ريزيستور برضه. لازم يبقى في ريزيستور، لو ما فيش ريزيستور مش هيطلع. وعشان باور ديسبيشن. عشان ايه؟ نتيجه الباور ديسبيشن. نتيجه يعني هي بس نتيجه ان هي الكوندكتور شانل او ماتيريال بتعمل كوندكشن، فبالتالي الالكترونز ماشيه هي بحريه شويه. زي الالكترونز ماشيه هي بحريه شويه هتعمل الراندوم موشن دي، او الراندوم موشن هتسمع فيه. بص الموضوع ده الموضوع بالموبيليتي جيت فانكشن يعني اكسبوننت اصلا مع الحراره.
الاجابه ده كان حريه الحركه. السؤال لا عشان حتى لو مفيش ايه؟ الالكترونز عماله بتتحرك. الالكترونز مش واقفه، الالكترونز عماله بتتحرك. فانت مجرد ما تحط فيها كارنت انت بتبتدي توجهها في سكه معينه. لكن الموشن دي لسه موجوده. فاهم قصدي؟ بيتحرك هو يجي واحد تاني يعمل نفس الحركه بتتناسب مع الكارنت. طيب عشان بس ناخد احساس بالارقام هنا عشان نبقى عارفين النويز بنتكلم في ايه. فهناخد مثالين. اول مثال ان لو عندنا ريزيستور 1 كيلو اوم ات روم تمبرتشر. روم تمبرتشر معناها 300 كلفن. ماشي؟ هنلاقي ان الاي سكويرد بتاعتها نلاقي في سكويرد على دلتا اف. نلاقي ان في سكويرد على دلتا اف. انا غلطت في حاجه هنا. ده كله مضروب في ايه؟ كل ده مضروب في دلتا اف. ماشي؟ طب ده انا حطيته باور في المساله لازم اضربه في دلتا اف. يبقى انا بكتبه ده هو الباور سبيكترال دنسيتي اللي هو من غير الايه؟ الاف موجود. لكن ده دلتا اف. فلما اجي قلت عند 1 كيلو اوم ده بيساوي 16 في 10 اس ناقص كام؟ 18 على ماشي كده؟ ناخد السكوير روت بتاع ده عشان نجيب الار ام اس. هنقول ان الفولتج ار ام اس لكل دلتا اف سكوير روت، لكل سكوير روت اوف دلتا اف هيساوي 4 نانو فولت بير سكوير روت. يعني ايه الكلام ده؟ عشان نشيل الهرتز ده تعالى نعتبر ان الباندويث بتاعتي 1 هرتز. ماشي؟ يبقى ال 1 كيلو اوم عند الروم تمبرتشر هتطلع لي نويز ار ام اس نويز فولتج ب 4 نانو فولت. تمام؟ كل 1 كيلو اوم هتطلع لي 4 نانو فولت. طيب لو الباندويث بتاعتي 1 ميجا، لو انا عايز اشوف التوتال باور في 1 ميجا. 1 ميجا السكوير روت بتاعها ايه؟ السكوير روت بتاع 1 ميجا كام؟ 1 كي صح؟ 10 اس 6 السكوير روت بتاع 10 اس 3. 10 اس 3 هتروح تتضرب هناك يبقى 4 في 10 اس 3 نانو فولت. يبقى كام؟ يبقى 4 مايكرو. يبقى ال 1 كيلو اوم في باندويث 1 ميجا هرتز هتطلع لي ايه؟ 4 مايكرو فولت نويز ار ام اس. يعني ار ام اس اللي هو جذر 2 بيك تو بيك، 1 على جذر 2 بيك. تمام كده؟ فده بس يدينا احساس كده لايه؟ الارقام اللي بنتكلم فيها ايه؟ تاني حاجه برضه لو عايزين نقارن الثيرمال بالشوت نويز هنلاقي ان برضه تاني حاجه لو قلنا دي اول نقطه. تاني نقطه ان 1 كيلو اوم at room temperature هنطلع نويز equivalent للنويز اللي هيطلعه 15 مايكرو امبير in a diode. يعني النويز اللي 1 كيلو اوم عند الروم تمبرتشر هتطلعه هو نفس كميه النويز اللي 50 مايكرو امبير هتمشي في دايت تطلعه. فاهمين الحته دي؟ عشان بس نقارن ما بين الاثنين. يعني 1 كيلو اوم ثيرمال نويز يكافئ 50 مايكرو امبير شوت نويز. الاثنين هيطلعوا نفس الكميه. الثيرمال بيشتغل في حركه الالكترون. بس في فرق لما تبقى ريزيستيف او بي ان جنكشن. البي ان جنكشن معناها ان الالكتريك فيلد ده ماشي الالكترونز في الاتجاه. تمام؟ لكن الريزستور نفسها النيتشر بتاعتها مختلفه عن البي ان جنكشن. الدايود ممكن يظهر فيه ثيرمال لو في ريزيستيف باث. فاهم قصدي؟ يعني بنتكلم على انواع النويز. يعني ايه انواع النويز؟ يعني البي ان جنكشن بيظهر فيها نوع نويز. الريزيستيف باث يظهر فيه نوع تاني.
هي. طب تعالى على الدايود بقى. الدايود فيه بي ان جانكشن، ممكن يبقى فيه ريزيستيف باث، وهيبقى فيه انواع ثانيه من النويز. فهمت قصدي؟ انا بقول لك لو بي ان جانكشن لوحدها الافكت بتاع البي ان جانكشن يعمل لك شطه. لو ريزيستيف باث لوحده الافكت بتاع الريزيستيف باث يعمل لك ثيرمال. طب هناخد حاجتين كمان دلوقتي. بعد كده نمسك بقى كومبوننت. الموست ترانزستور فيه ايه؟ او والله ده ممكن يبقى فيه بي ان جانكشن، ممكن يبقى فيه ريزيستيف باث، ممكن يبقى فيه مش عارف ايه، وتجمع كل الحاجات دي. فاهم قصدي؟ عشان كنت بقول بين الاثنين تاني معلش. مقارنة ايه؟ احنا بنقول لو 1 كيلو اوم التروم تمبريتشر هيطلع ثيرمال نويز اكس. لو جبت دايود مشيت فيه 50 مايكرو امبير هيطلع شوت نويز اكس برضه. خلاص عشان تبقى عارف الارقام، عشان تبقى عندك احساس بالارقام. طيب يلا يا جماعه عشان نلحق بس فاضل ربع ساعه. طيب عايزين نرسم الباور سبيكترال دنسيتي. يعني ايه باور سبيكترال دنسيتي؟ يعني ايه؟ يعني هتشيل بقى الدلتا اف، عايز اشوف توزيع النويز دي مع الفريكونسي. انا ضربت في الدلتا اف عشان اجيب الباور، لكن انا عايز اشيل الدلتا اف وارسم متوزعه ازاي مع الفريكونسي. يبقى لو كده نرسم الفي سكوير على دلتا اف. شلت الدلتا اف خلاص مش عايز اضرب في اي حاجه وتوزيعته مع الفريكونسي هيطلع لي ايه؟ كونستانت برضه، معناها ان هو ايه؟ واي 4 اي تي ار. طب لو حد عايز يرسم اي سكويرد على دلتا اف هيبقى 4 اي تي على ار. ماشي؟ يبقى الثيرمال نويز هو كمان يعتبر ايه؟ واي نويز. طيب ثالث نوع من النويز اسمه فليكر. ثالث نوع اسمه ايه؟ فليكر نويز. فليكر نويز ده بيجي نتيجه ايه؟ دلوقتي احنا لما بنيجي نعمل دوبينج للترانزستور تمام؟ بنعمل ايه؟ بنيجي على السيليكون نفسه اللي هو السيمي كوندكتور ونبتدي نحط ان زياده او بي تايب زياده عشان نخليها ان بلس او بي بلس او الكلام ده. تمام؟ لو عمليه الدوبينج دي تمت من غير اي شوائب، من غير اي امبيورتيز وانا بعمل الدوبينج، هتبقى الحته الكريستال دي مفيش اي مشاكل. لكن لما اجي وانا بعمل الدوبينج بيحصل امبيورتيز انجكشن، يعني بيحصل في النص كده شويه امبيورتيز بتخش كاريرز مختلفه من ماتيريال مختلفه، فبتلاقي ان الكريستال نفسها ما بقتش ايه؟ يونيفورم. يعني الالكترونز وهي ماشيه بيحصل لها ترابنج، يعني بتتزنق في ايه؟ في نقط. يعني مثلا كانك ماشي على طريق كده والطريق ده متسفلت، غير ماشي على طريق كله مكسر. فالدوبنج المفروض بيخلي الكريستال ستراكشر ليها شكل معين، لو الالكترون ماشي تبقى الدنيا سموث. لكن لما يجي هو ماشي المفروض بيشوف السيليكون مولكيولز متوصله ببعض بطريقه معينه، المفروض بيلاقي الهولز والكلام ده زي ما قلنا صح؟ فبتلاقي الالكترون يمشي من هول لهول يقعد يمشي كده. لكن لو في النص لقى كاركترستيك مختلفه، لقى حاجه مختلفه، هيحصل ايه؟ مش هتلاقي يمشي سموث زي ما هو ماشي، فبيحصل له حاجه اسمها ترابنج، يعني بيتزنق في ايه؟ تراب كانه بيتحبس، فيحصل ترابنج وريليز، ترابنج وريليز. تلاقي في الاخر ان النويز اللي طالعه او الكرنت اللي طالع فيه كومبوننت زياده جاي نتيجه الراندوم ايه؟ ترابنج ده. فيبقى الفليكر نويز جاي نتيجه الترابنج اللي بيحصل لان الكريستال مش ايه؟ مش كلير، او لان في امبيورتيز في الكريستال. تمام؟ طيب بيحصل الفليكر نويز عن الاكتف ايه؟ ديفايسز بس. يعني ما تلاقيش ريزيستور ليها فليكر نويز، ما تلاقيش كاباستور او اندكتور ليه فليكر نويز. بيحصل بس نتيجه ايه؟ الاكتف، او بيحصل بس في الاكتف ديفايسز. يبقى دي اول حاجه. طيب تاني حاجه برضه مرتبط بالدي سي كارنت. يعني ايه مرتبط بالدي سي كارنت؟ يعني الدي سي كارنت يزيد الفليكر هيزيد، الدي سي كارنت يقل الفليكر ايه؟ هيقل. وتبقى دي برضو في ايدك ان انت لو في كومبوننت معين شايف ان النويز بتاعته عاليه تقلل له الايه؟
الدي سي كارنت بتاعه. طيب الايكويشن بتاعته عامله ازاي؟ اللي هي الباور سبيكترال دنسيتي، هنقول ان اي سكوير او مش باور سبيكترال دنسيتي، ده ار ام اس باور يساوي كي 1 اي تو ذا باور اي على اف تو ذا باور بي بدلتا اف. الكي ده كونستنت بير ديفايس، يعني الان موس ليه كي مختلفه عن البي موس، كل ديفايس ليه كي مختلفه. الاي من نص ل2 الفاليو بتاعتها، البي تقريبا بتساوي 1، فيبقى بالتالي دي الايكويشن دي هتساوي تقريبا K1 I to the power A على F دلتا F. ماشي كده؟ عشان كده بيسموا ده 1 over F noise. نويز بيتناسب مع 1 على F، يعني دايما بنسميه يا اما فليكر نويز يا اما 1 over F نويز. عندي فريكونسي ده شغال في البنك معين. بالظبط كده. طب تعالى الاول نرسم دي وهقول الحته دي. هشوف بقى. تعالى نرسم بس وبعد كده هنقول. لو انا عايز ارسم الباور سبيكترال دنسيتي، انا قلت الباور سبيكترال دنسيتي باخد ده اقسمه على دلتا اف، صح؟ فهم واخد ده اقسمه على دلتا اف يفضل مين؟ الناس دي. ده كونستنت مش بيتغير مع الفريكونسي، ده كونستنت بيتغير مع الفريكونسي. يبقى في الاخر الريليشن 1 اوفر ايه؟ 1 اوفر اف. يعني شكلها عامل كده. صح؟ طب لو انا راسم لوج سكيل، دايما الفريكونسي اكسس بترسم لوج، يعني دي لوج اف، هتلاقيها خط مستقيم كده. تمام؟ يبقى هنلاقي ان الفريكونسي دي خط مستقيم مع الفريكونسي، او النويز ده خط مستقيم مع الفريكونسي. طب دي ايه اللي انا راسمها دي؟ اي سكوير على دلتا اف. ماشي؟ ده معناها ايه؟ معناها ان النويز ده بيظهر اكتر في اللو فريكونسي، متركز اكتر في اللو فريكونسي. كل معنى بالسيجنال عند الهاي فريكونسي مش هتشوف النويز ده. يعني انا لو حطيت السيجنال بتاعتي هنا هتغرق في النويز، لو حطيتها هنا هتبعد عن مين؟ عن النويز. تمام؟ لما يبقى عندي دايره فيها شويه حاجات بتطلع لي ثيرمال وشويه حاجات بتطلع لي فليكر، واجمعهم على بعض واطلعهم بره، هلاقي في الاخر المنظر شكله عامل كده. الحاجات الفليكر اهي والحاجات الثيرمال اهي مجموعين على بعض، صح؟ الحته الوحشه هنا فين؟ دي. والحته الاحسن دي. هنا زي هنا زي هنا، لكن هنا حاجه ثانيه. تمام؟ فبالتالي النقطه دي بتبقى مهمه جدا، اللي بنسميها اف كورنر، كورنر فريكونسي، اللي هي عندها الفليكر بتاع الدايره بيساوي الثيرمال بتاع الدايره. ماشي كده؟ النقطه دي اقل منها مش عايز اشتغل هنا، لان النويز بيدومينيت بمين؟ بالفليكر. طب اعلى منها النويز بيبقى دومينيتد بالثيرمال اللي هو احسن حاجه عندي. مفيش اقل من كده، مفيش لحظه هيجي اقل من كده. انا بقى اقعد اغير في ده، اقلله او ازوده، دي حاجه ثانيه. فبالتالي دايما النقطه دي مهمه في كل تكنولوجي. يقول لك الفليكر بتاع الكورنر فريكونسي بتاعت الفليكر او بتاعت ال1 اوفر اف نويز بتساوي كذا. يبقى انت عارف ان ال1 اوفر اف بتاع اي ديفايس مقارنه بالثيرمال بتاعه ليه الحته دي. يعني انت هنلاقي ديفايسز بتلاقي فيها فليكر وفيها ثيرمال نفس الديفايس. فبالتالي الكورنر بتاعت الديفايس ده مهمه. يبقى انت عارف ان الكورنر بتاعته ده الفليكر بعد الفريكونسي دي انت ممكن تعمل اي حاجه من الفليكر نويز تشتغل ثيرمال. تمام؟ الموديل بتاع الفليكر زي ما قلنا اي سكوير، وبيبقى برضه باراليل زي ما هنشوف في الديفايس دلوقتي. هنمسك ترانزستور يعني نوع وهنقوم قايلين كل واحد هنحط الموديل بتاعه. الاي ده الكرنت اللي ماشي في الديفايس اللي فيه الفليكر. يعني ده الدي سي كرنت، برافو عليك، ده الدي سي كرنت اللي ماشي في نفس الديفايس اللي هيطلع لي الفليكر. عشان قلت الفليكر نويز بيحصل في الاكتيف ديفايسز وبيعتمد على الدي سي كارنت بتاعه، هو ده الدي سي كارنت. يعني لو عندي ترانزستور ماشي فيه دي سي كارنت معين، الفليكر بتاعه هيتناسب مع الدي سي كارنت بالمنظر. نعم؟ بتعتمد على التكنولوجي بس. بتعتمد على التكنولوجي بتاعتنا. يعني ايه التكنولوجي بتاعتنا؟ يعني انتوا مش خدتوا الدبليو والال في الفابريكيشن وقلتوا الدايمنشنز ازاي؟
كل ما التكنولوجي بتبقى احدث كل ما هنلاقي ان ال بتقل. الدبليو والال دول، او بلاش ال، كل ما هنلاقي ان المينيموم فيتشر اللي انت تقدر تعمله قليل جدا. يعني انت مثلا كان زمان اقل دايمنشن تقدر تشتغل بيه 1 مايكرو او 5 مايكرو، تمام؟ من مثلا من 8 او 10 سنين كان 0.18 مايكرومتر. دلوقتي بنتكلم في 20 نانومتر. فكل شويه التكنولوجي بتبقى احدث، تلاقي ان انت ممكن تستخدم دايمنشنز اقل. فكل تكنولوجي بتطلع ليها فيتشرز مختلفه، تمام؟ مش شرط تكون بتتحسن، مش شرط تكون بتتحسن. يعني الكورنر ده في التكنولوجيز الحديثه عند فريكونسي عاليه، فمش شرط في التكنولوجيا الحديثه تكون بتتحسن. ده ايه؟ كله بيبقى موجود في الدايره، مش داخل مع السيجنال اصلا. مفيش حاجه بتدخل مع السيجنال، ده هي من الدايره نفسها. فاهم قصدي؟ ايه؟ علي صوتك بس. هنشوف بقى لما نيجي نحل مسائل. خلينا بقى نكمل مسائل. ماشي. فاضل الكلمة اللي عايزها. طيب آخر نوع من النويز اسمه البارس نويز او كوكو. ايه هنقول ازاي بنسميه؟ السبب بتاعه زي بالظبط الفليكر، بس كل الفرق ان الفليكر ده بينتج عن الامبيورتيز الصغيره اكبر، او المولكيولز تبقى اكبر، فبيحصل الايه؟ البارس ده برضه associated with EECE. برضه ليه علاقه بالدي سي كارنت اللي ماشي في الديفايس ده اللي هيعمل كده. ماشي؟ شكله عامل ازاي؟ لو جينا نرسمه الدي سي كارنت ماشي اهو. لو جينا نعمل زوم ان ده مع التايم، لو جينا نعمل زوم ان هنا هنلاقي شكله عامل كده. وهكذا عمال ينط كده طالع نازل ما بين 2 ليفلز اهو. طيب الفريكونسي دي اللي عمال يتغير بيها مش دعوه بالفريكونسي الصغيره، الفريكونسي اللي عمال يتغير بيها دي في الكيلو هرتز رينج. عشان كده بيسموه بوب ليه؟ لان الكيلو هرتز رينج دي في الرينج المسموع. احنا بنسمع الباند كام؟ 20 كي يعني لو هاي كواليتي، يعني المفروض لغايه 4 كي. فبالتالي الرينج ده مسموع، فلو اتحط على السماعه هتسمع طقطقه كده زي الفشار. فعشان كده بنسميه. ماشي؟ الفريكونسي دي التايم بيريد ده. ماشي؟ مش الفريكونسي الصغيره. والفريكونسي راندوم صح؟ مش ثابته. بس احنا بنتكلم انها في الرينج بتاع الكي. لو مسكتها في حته صغيره تلاقيها مثلا 1 كي 2 كي 3 كي وهكذا. طيب الايكويشن بتاعته ايه يا شباب؟ ان الاي سكوير على دلتا اف بقى، وهتحط دلتا اف هتساوي كي 2 اي اي سي باور سي على 1 زائد اف على اف سي 1 سكوير دلتا اف. طب ده هنرسمه ازاي؟ الباور سبيكترال دنسيتي بتساوي ايه؟ طيب لما الاف بزيرو ايه اللي هيحصل؟ هتساوي زيرو؟ هتساوي ثابت. هتبقى كده. وبعد كده هيحصل ايه؟ كأنه ايه بالظبط؟ كأنه بول صح؟ مش ده كأنه بول؟ 1 زائد اوميجا على اوميجا سي، مش ده بول؟ ده 1 زائد اف على اف سي. يبقى هتلاقيه يعمل كده وبعد كده يرجع ينزل هنا عند مين؟ اف سي. يبقى ده برضه كونسنتريتد فين؟ عند اللو فريكونسي صح؟ وعند الهاي فريكونسي
بيقل. نعم. لا خلي الاسئله بعد عشان عايز في حاجه عايز اعملها. طيب اخر حاجه بقى، عايزين نمسك كل كومبوننت ونشوف فيه ايه. يعني انت المفروض تعملهم كلهم، بس انا هقول المره دي حاجتين بس او ثلاثه. لا هسيب الصعبين للمره الجايه، السهلين بقى. اول حاجه الريزيستور. الريزيستور هيبقى ايه؟ خلاص احنا كده خلصنا الانواع اللي تهمنا في النويز. هل في انواع نويز ثانيه؟ في انواع نويز ثانيه ممكن تحصل بس هو ده اللي يهمنا دلوقتي. كل ديفايس بقى هنمسكه ونشوف ايه النويز اللي ممكن يطلع منه، وبرضه مش هناخد كل انواع النويز اللي هتطلع منه، هناخد بس الدومينانت. يعني لو لقينا كومبوننت مثلا طالع منه فليكر وبيرست وشوك نويز وثيرمال نويز، هنشوف مين الدومينانت وناخده، تمام؟ او الاثنين الدومينانت. فاول حاجه الريزيستور. لو عندي ريزيستور في الدايره هتطلع ايه؟ ثيرمال بس، مش هتطلع اي حاجه. يبقى الريزيستورز هتطلع ثيرمال، وزي ما قلنا هيبقى شكلها عامل كده، هتبقى ار، بعد كده هتبقى ار ومعاها ايه؟ في سكوير اللي هو 4 اي تي. طيب تاني حاجه الاندكتور. الاندكتور هيطلع حاجه؟ مش هيطلع حاجه. الاندكتور ما بيطلعش نويز الا لو كان في ايه؟ لو معاه سيريز ريزيستنس. يبقى الاندكتور لوحده كده مفيش، معاه سيريز ريزيستنس هتقول تلاقي ان الاندكتور ما عملش حاجه، السيريز ريزيستنس هي اللي طلعت. يبقى الار هتبقى دي 4 اي تي ار. الكاباستور نفس الكلام. الكاباستور لوحده مش هيطلع حاجه، لو معاه ريزيستور ار سي هيطلع ايه؟ 4 اي تي ار سي. تمام كده؟ اي حاجه في الدنيا يا جماعه معاها ار هتطلع. طيب اخر حاجه ناخدها الدايت. المره الجايه ناخد الموصل. الدايت هتطلع ايه الدايت بقى؟ هتطلع شوك، هتطلع فليكر، ماشي؟ وهتطلع ثيرمال لو معاها سيريس ريزيستنس. يبقى انت على حسب هتبص للدايت على انه ايه؟ لو بصيت للدايت على انه معهوش سيريس ريزيستنس مش هيطلع في مين؟ او لو معاه سيريس كده هنقول يبقى السيريس دي هتطلع ثيرمال، وادي الدايت الموديل بتاعه او ايا كان، ممكن احطها ريزيستور او ايا كان، وبعد كده اقوم حاطط هنا الكارنت سورس، واقول الكارنت سورس ده فيه فليكر زائد ايه؟ شوك. تمام كده؟ والفليكر هيساوي ايه؟ كي 1 ار باور ايه على اف دلتا اف، والرقم ده هيساوي 2 كي